الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ 6:30 دابا، تكون 7 قل. نمشي نجري نشد الطوبيس، غادي ندير تحاليل ديال السكر الحمل. ايوا تنتمنى يا ربي يكون خير. يوم الجمعة ولا شوف ولا الجو تيصبح مضوي. 2 سيمانات هادي كنت باقا نخدم، كنت نخرج تكون ظلمة، واخا نخرج مع 6:30 كانت تكون ظلمة، اما دابا ولا الجو مضوي. المهم هانتوما معايا فشي ما عمري ما كنت نتخيل في حياتي اني نولي ندير هاد التحاليل. ودابا المشكلة هاد العام في هاد الحملة الثانية، الحملة في هاد الحمل الثاني تيديروا لك جوج مرات، يعني درتو المرة الاولى الحمد لله خرج مزيان، ودرتو دابا انا غادية بقى لي 10 دقائق. عرفتوا اليوم صبح فيا الجوع على الصباح، صبح فيا الجوع. البارح فطرت غير بحال حنا تنديرو عشا فطور الصراحة، مثلا بقى درنا شوية الحوت و فهمتي كليت غير شوية مع التخمام في هاد القضية ديال التحاليل خسر لي الشهية. شربت الماء ولكن شربت الماء قليل، ديما تنقول خليتها يوصل، ومازال بيته فايقه. عرفتو بيته فايقه مع ولدي، ضربو البرد، شاده مسكين الكحبه، كل مرة ينوض يكحوب تيتخنق، تيقول يعطيني الماء، هو تنعطيه الماء وهو ما تنشربش الماء انا. يا مكتوبي صافي. ودابا ما عرفتش مع بحر مع فايقه بكري، ما عارفه فاش تكوني صايمه تكوني فايقه بكري، فاش تكوني فايقه بكري تيجيك الجوع. نشوفو كي غندوزو هاد النهار. ماما درت دابا حيدوا لي الدم المرة الاولى وحيدوا لي المرة الثانية مع 29، وحيدوا لي المرة الثالثة مع 10:20، وانا خارجه من الدار من 6:30، دابا 9:30. عطاوني داك السيرو اللي شربتو نحس بالردان في الحقيقة دابا صافي. نشوف واش غيدوز. المهم تيعبروا لك في الاول من الصباح بقات عندي 90، يعني نلقاو اكثر من 120 ما يديروش لك التحاليل. دابا 9:30 درت التالية. جاني النعاس. اللي درتها هنا الثالثة غنعاودها هنايا. انا ساليت، داروا لي الثالثة عقب درتها في هاد البلاصة لحقاش هادي ضرتني صافي. خرجت نجري باش نسيكل الطوبيس، الساعة صافي. عرفتو تنحس براسي نسالي، رجليا مبقاوش قادين يهزوني نهائيا. واخيرا شوفوا يا ربي، شوفوا السخانه. المهم اليوم 27 في شهر 3، حنا في رمضان. واخيرا عرفتو ما نعاودش لكم، اليوم صابحه فايقه تنقفقف وولدي معايا ضرب البرد. مهم عيان الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله ما خرجش فيا سكر الحمل في هاد الحماله. نتوما تخيلوا قولوا لي كيفاش جاك سكر الحمل في الحماله الاولى وما جاكش سكر الحمل في الحماله الثانية. انا غنقول لكم ما عرفتش، ولكن خرجت من راسي شي يعني السبب ولا اشنو كان وقع في الحماله الاولى. المهم هاد التفاصيل غندخل لكم ان شاء الله من هنا لقدام في فيديوهات الجايه. غير بغيت نسالي الفيديو مع قلت نشارككم معكم ملي كنت فاش مشيت في الصباح ودرت تحاليل وبقيت نتسنى وكل شيء، وكنت نهضر لحقاش كنت خايفة، وكذلك كان عندي واحد شوية ديال اقتناع انا ما غيكونش، لحقاش ما في التحاليل تيديروه يعني في التحاليل ديال الدم العاديين تيديروا حتى ديال السكر وتيشوفوا واش من النسبة. انا في اول تحاليل درت ديال الحمل خرج لي 88 ديال الحلاوة ولا ديال السكريات في الجسم. عقب درت الفترة الاولى، المرة الاولى ما عرفتش 18 ولا ما عرفتش، والله ما عقلتش. المهم ما فيا ما نوض جبد دوك الوراق ونبدا نعاود فيهم التحليله الاولى، بما اني يعني جاني كلشي مخربق، الحماله لا جلسه من الخدمة لا كلشي جاني مخربق، يعني جاني بسرعة، جاني داكشي proprio 50-50. فما بزاف ديال الحوايج ما سجلتهمش، ولكن نهضر عليهم يعني ماشي مشكل. خرج مزيان. انا في ديك الاولى صافي ما نعاودش ليكم، طالع لي الدم وجاني بكي وتنشوف النسبة وما فهمتهاش، وتنقول لا راه عندي، هو تيقول لي راجلي تيقول لي راه ما عندكش، وباش نتسنى يعني الغد ليه هو ديك ديال الطبيبة اللي صيفط لها التصويره ديالي تجاوبني. ما نعاودش لكم على stress، عرفتو تيوليو تتولي مريضه. المهم الحمد لله هاد المرة ما خرجش ليا، غنحط لكم النسبة هنا، ولكن عرفتوا راه بنقطة مهما كان عندي، يعني انا عندي الحلاوة ولا السكر يعني طالع مهما كان، يعني راه ماشي zéro، ماشي زعما كاين هابط بزاف. alors ملي يلاه تيعبروا لك المرة الاولى غير بالصبع لقات عندي 80. المهم غنحط لكم الورقة، لحقاش انايا اليوم باش نمشي نجيب نخرج الورقة زعما من السبيطار، صباح الشتا ولدي مريض ما مشيتش، طلع لي الدم وبقيت نضارب في الانترنت حتى خرجتها، فهمتي، غير التصويره في التليفون عندي دابا في الانترنت. وديك الساعة صيفطتها لراجلي راه غادي يخرجها ليا هو غيجيبها معاه شي الورقة. المهم بحال ملي من بعد ساعة تيعاودوا تاني يحيدوا لك الدم وتيحللوه، لقات عندي اختي 100 وشي حاجة، يعني هذا شوية هابط. من بعد ساعة ساعتين، يعني من بعد ساعة و60 دقيقة تيعاودوا لك تاني التحليله. هي فين تيقول لك صافي سيري، ديك الساعة تجي تدي النتيجة، لقات خاصو ما يفوتش 153. هذه ما عارفه راسي مكحله فيها حافظه. انا طلع ليا خرج عندي 152 نقطة فقط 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 فقط، يعني فاصلة ولا سميتها. تنقول قلت صافي يعني دابا راه كاين، غادي يقولوا لي عاوتاني عاودي. واخا انا دابا الحمد لله تبارك الله في 25 سيمانه. طلع لي الدم، ما نعاودش لكم، واحد الدم واحد الدم واحد الدم، ما نعاودش لكم. الساعة ملي صيفطت ليها التصويره في الصور وصيفطتها ليها قالت لي لا راه ما عندكش، ولكن يعني راه عندك على الحدود limité، بقاي يعني دايرة الريجيم وتبعي كذلك الصوم الا قدرتي تصومي وصافي ردي بالك من السكر. ولكن انا ما نعاودش لكم هاد العشية غنفطر بشي بغريرات وشي اتاي، راه ربي اللي عالم شحال مشهيه. تصوروا اتاي ما عمر ما شربتو، لا ما عدا كنت اعوذ بالله، ما عدا كنت معروضة ولا مشيت عند شي حد اللي تيصاوبو. انا هاد الشهرين اتاي وسميتو مشهيه ندير مخيميرات وندهنهم، مشهيه اختي نطيب دجاجه ببطاطا، حيدي ليا بطاطا الباربه صافي حيدت باباها، محيدي ليا الروز، محيدي ليا الباستا، حيدت ليا البنان. اخر مرة مشيت عندها قلت لها راه تنفطر بالبنان، قالت لي non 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 non، حيدي البنان، حيدي بيتزا، حيدي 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 حيدي. ايوا تنضل على داك البسكويت بالنخاله، و من بعد يومين 3 ايام الا جاتني تنفطر بمسمنه وتندهنها بشوية عاد ديال الفرماج. عرفتي واحد الحموضة ما نعاودش هادشي اللي عطا الله، يعني الحمد لله. الحمد لله. بدا عرفتو ما جانيش، لحقاش عرفتو باش خايب انك تضلي كل سيمانه في السبيطار، تيديروا لك هذاك الترتشاط ولا ديك الصمطه اللي تبقى تعبر لك الكريشه وتتعبر تشوف الدقات ديال الجنين والحركة ديال الجنين، وخاصك تناضي تعبري، تاكلي تعبري، تجلس. هذه هي اللي ما مستحملتهاش انا فكريا. وعساكم جسديا، فهمتوا؟ هذه هي اللي ضعقتني، ما نكذبش عليكم، ما استحملتهاش. ولكن وربي شاهد عليا، يعني اللي عارفني، اللي قريب ليا هاد الفترة ديال سميتو، عرفتي، ما تنقدرش نقرب التمر، حيدتو. الشباكيه ما نعاودش لكم، العام اللي فات هذيك الساعة كان ولدي الاول زاد، فما نعاودش لكم شحال كليت ديال الشباكيه، لحقاش سميتو يعني حيدي حيدي حيدي. هاد العام ما نكذب على نص شباكيه دقتها، ما كاينش. اش غنقول لكم؟ ملي يبغي يجي عندي شي حد يشوفني ولا سميتو، كانت هذيك برمضان كانت يقول لي اش نجيب لك، اش مشهيه، هذه الحلوى ولا، تنقول لها ما تجيبوا لي حلوى. والله الا واحد البنت مسكينه تقول لي نجيب شي حلوى، تنقول لها ما تجيبي لي حلوى اختي، جيبي لا بغيت تجيبي على الفاكهة dessert صافي. يعني ما نعاودش لكم، بحكم ملي تنمشي للفطار ولا فاش كنت باقا خدامه تنمشي تنخرجوا ملي تنسالو الخدمة تنفطروا، تاخدي كابوتشينو وبريوش، تناخدو فوطو، تناخدو خاوي ولا بالنخاله. ايوا ما نعاودش لكم، الحمد لله، والله الا يعني افتخر براسي. المهم خاصني نرد بالي، ولكن مهما كان يا اختي ناكل داكشي اللي شوية انا مشهيه على حساب وليدي وكريشتي، وفهمتي، نعوض واحد شوية نعوض. فما بقى عليا باش نشارك معكم. واخا هانتوما هذه خذوها مني، يعني كاينين بزاف انا كنت نقول للطبيبه ديالي اللي متبعة معاها، المهم ماشي طبيب، المهم هي طبيبه ولكن غير contrôle ات ديال اللحم، تنقول لها قولي لي شحال ديال النسبة في المية يعني انه ما يكونش، قلت لها ما يمكنش ما يكونش عندي وانا كان عندي في الحماله الاولى. وجاوبتني بواحد الطريقة لانها حتى هي ما مقتنعاش انه ما غاديش يجيني، ولا ما جانيش. حمدتك يا ربي وشكرتك عاه باش ما نتعذبش، ولكن خاصني نرد بالي يعني راسي، فهمتي، ما نتصرش. فهادشي اللي كاين. يعني بالنسبة اي وحده شافت الفيديو، نتمنى الفيديو يشوفوه بزاف ديال الناس باش يستافدوا. يعني شي وحده داز عندها في الحملة الاولى وان شاء الله حامله ولا ناوية تزيد وتتخاف كما انا خفت، فاحتمال ان ما يجيكش الا احتفظتي على، يعني حافظي على الريجيم، نقصي داك البوزبال ديال سميتو في الاول، عوضي بزاف ديال الحوايج، وديك الساعة ان شاء الله من ورا الولادة الواحد راه ديك الساعة ياكل اللي بغا. يعني راه احتمال ما يجيكش كما وقع معايا انايا. غنحط لكم دابا حي، غنحط لكم التصويره راه المهم قليله باش تشوفوا. صافي ما نطولش الفيديو، bye bye.